حنا في الاسره المغربيه ديالنا الاغلبيه فينا من كيكون عندنا شي واحد في الدار بين قوسين كلوشار كيكمي الجوانات ولا كياكل المعجون ولا كيدير الهيلي، كنعتبروه انه خط احمر وما عمره ما غيتبدل وما عمره ما غيدير شي حاجه في حياته، والحل ديالنا هو اننا نسمحوا فيه. ولكن العكس، هذه الحلقه هذه غتبين لك واحد السيد اللي كان مبلي بالمعجون والسيليسيون والحشيش والشراب وتبدل ولا السيد عنده اكبر شركه كاينه في اندونيسيا وديالاش ديال الحليب والجبن والفرماج، ولاو عنده فروع في العالم كامل. مرحبا بكم في القصه ديال يوسف من الادمان العالميه. ولكن هذه القصه بالضبط بغيتكم تبارطاجيوها مع صحابكم مع خوتكم ومع احبابكم في الفيسبوك في الواتساب، المهم توصل لبزاف الناس باش يعتبروا هذوك الناس اللي دايرين بهم اللي كيقولوا باللي هما مبليين وما عمرهم يتغيروا يحاولوا يديروا معاهم مجهود وما يكون غير الخير على بركه الله. يوسف تولد في الحي المحمدي 1970 من واحد الاسره سوسيه، جاو من تيزنيت وداروا مشاريع ديالهم وبداو كيدبزوا مع الوقت. باهم كان عنده محل مع خوتو في درب عمر وكان تيتقاتل مع الوقت، والام ديالو كذلك كتقاتل مع وليداتها. عنده جوج ديال خوتو ولاد كلهم صغار عليه. يوسف كان قراي وفي نفس الوقت كان مربي واحد التربيه حسنه، وفي الصيف كيمشي عند باه لدرب عمر تيجلس معاه وكيتعلم التجاره، وبدات الامور غاديه مزيان حتى وصل يوسف ل 13 عام. هو يطلع واحد النهاريات للدوزيام ايطاج، هو يلقى باه في الصالون شاد في واحد السلك ديال الضو وكيغوت. يوسف بقوه الخلعه ما عرف واش يعاونو، ما عرف واش يمشي يغوت لمو، وهبط باش يغوت لمو قال لها راه الوالد ديالي شادو سلك ديال الضو وكيغوت. مشات مو كتجري طيحات المكانه وطلعت للدوزيام ايطاج لقات راجلها طايح في الارض وميت. وهنا غادي تبدل الحياه ديال يوسف كاريمون، غادي يولي كيتستريسا غير بوحدو كون انه هو الراجل الوحيد اللي كبير في الدار في عمره 13 عام، وزيد عليها الام ديالو ما يمكن لهاش تخرج تخدم عليهم، ولا صراع مع الراس ديالو، ما حيرتو يمشي يقرا ما حيرتو يفكر في خوتو، والسيد مازال صغير. وهنا الام ديالو اتفقات مع خوت ديال راجلها انهم يبقاو يعطيوها 2000 درهم في الشهر كون انها حتى هي خصها تستافد من المحل ديال راجلها. وداك الشيء اللي كان اتفقوا العمام وقالوا باللي غنبقاو نعطيوهم 2000 درهم في الشهر، ومشات الامور غاديه مزيان. يوسف القرايه ولا تتهبط ولا كيهرب من القرايه وكيغيب، والسيد كيتعاشر مع واحد الناس اللي ماشي من الطينه ديالو، ولا كياكل المعجون ولا مره كيدخل للدار حتى 12 الليل حيت ما كاينش داك السيد اللي غادي يحكمه. واخا الام ديالو كتغوت عليه كيهز عليها يديه حيت هو اصلا بالنسبه ليه ولا هو شاكل وريث ديال الدار، والامور مشات. يوسف غادي يزيد بليه على بليه. ديك الوقيته في المرحله ديالهم بانت واحد الماده اللي سميتها القرقوبي، وكانوا كيقولوا باللي داك القرقوبي اللي كياكلو يقد يقتل مو ولا باه. المهم داك القرقوبي كيدوخ ولا كيتنشر في كازا كامل، ووصل للحي المحمدي والداري صحاب يوسف ولاو تيقصيو القرقوبي وكيحسوا بداك لو بليزير اللي ما عارفينش انه في المستقبل غادي يردهم الزن. وداك الشيء اللي دار يوسف بدا تيتونجاجا معاهم وكياكل القرقوبي وكياكل المعجون وكيضرب الشراب وكيدخل للدار، يمكن له يتعدى على خوتو يمكن له يتعدى على امه الا ما عطاتوش 5 دراهم، والامور بقات غاده بحال هكاك. السيد ولا كيخدم عند واحد الناس في الحومه، وزيد عليها انه ولا مكروه عند عمامه، فوق ما تيمشي عندهم لدرب عمر كيخافوا انهم غادي يغريسيهم، دونك كيسدوا عليه وتيقولوا له ما تعاودش تجي لهنايا. ومره عمامه يقدوا يعطيوه 100 درهم. وزيد عليها انهم كيشوهوهم في درب عمر، كيمشيو يبداو يعايرهم ويقول لهم راه سرقتوا لي رزق الوالد. المهم كيردهم انهم ناس خايبين وكيتبراو به وكيمشيو للبوليس. المهم ولا السيد طاغيه امه براسها كتقول يا ربي يبعد مني ويبعد من ولادي ويخليني ربي هاد الوليدات الجوج. يوسف ولا قبيح وخبيت مع كل شيء بسبب داك الشراب وداك القرقوبي اللي كيضرب. حتى لواحد النهاريات جاو عنده واحد جوج دراري عندهم الطوموبيل وقالوا له واش بغيت تسكر معنا في عين الدياب، وداو لعين الدياب مشاو سكروا مزيان وشدوا الطريق للحي المحمدي. صاحبنا اللي كان صايق عافط مزيان حتى لواحد الوقيته هو يتلاقى مع واحد الرموك. داك الرموك كان ساحي هرب عليهم واحد شويه وهما هربوا على اليمين ودخلوا في واحد الدار. يوسف كان اللور ودوك الجوج دراري كانوا القدام، تخمجات بهم الطوموبيل ديال بصح. دوك الجوج جاو الاسعاف وغطاوهم على اساس انهم ماتوا، ولكن يوسف مازال حي وجهه مخمج ويديه طايره بمعنى انها لاصقه ولكن مبتوره. وهزوه وداوه للطبيب. جات امه
وكتشوف يوسف بداك المنظر، وقال لها الطبيب راه اليد اليسريه ديالو غادي نقطعوها له حيت راه ما كتحركش، وزيد عليها راه خماجت. قالت لهم صافي قطعوا له يديه وبداو كيداويو فيه. دوز تقريبا واحد 10 ايام هو في الطبيب ومشى للدار، والسيد مازال ما متيق ان يديه تقطعات وان صحابو اللي كانوا معاه في وسط الطوموبيله ماتوا ودخلوا الصهد ورجع للور. ولا السيد ما كيخرجش من الدار، وزيد عليها ولات الام ديالو كتطلق له القران في البيت ديالو وكتكالميه وكيجبد واحد المواضيع مع الام ديالو. المهم الوالده ديالو حست به ان السيد راه كيتغير، ولكن ولا معقد ما كيرضاش يخرج بديك اليد ديالو. ولات حتى كتضرب 8 الليل وتيطيح الباش عاد هو كيمشي للقهوه يجلس مره مع الدراري صحابو القدام اللي كيعرف، ومره تيجلس بوحدو. ما بقاش مبلي بالمعجون وما بقاش مبلي بالقرقوبي، ولكن العقل ديالو والروح ديالو واكله العصا. الام ديالو بقات معاه كتخرج هي وياه وكتسالى هي وياه، وزيد عليها انها تصالحات معاه وبدات كترضي عليه كون انه حتى هو ولا كيعطي الام ديالو قيمه، كيمشي يتسالى هو وياها يخرجها. المهم ولا لاصق في الام ديالو ولكن مكرفس نفسيا وعقليا. دازت واحد المده على انه ما بقاش كيخرج وما بقاش كيبغي يقلب على خدمه، وخوتو تيقولوا مع راسهم الا كان هذا السبب ان الاخ ديالنا يتغير ويولي داخل سوق راسو راه مزيانه التقطيعه ديال اليد. ولات الامور غاديه مزيان حتى لواحد النهاريات جلس مع واحد صاحبه في القهوه وبداو تيهضروا حتى لواحد الساعه نطق داك صاحبه وقال له باللي هو راه غيمشي لواحد الجمعيه من خارط فيها كيديروا الانشطه ديال المسرح والانشطه التربويه. المهم داكشي اللي عنده علاقه بالجمعيات وبالانشطه وبعمل الخير. هو يقول له مزيان هادشي والله الا برافو. هو يقول له صاحبه الا بغيتي تمشي معايا راه ما غتخلص والو، غتمشي تجلس وتضحك مع راسك ونديروا الانشطه. المهم الجمعيه ديالنا راه زوينه. في الاول ما اقتنعش بالفكره، ولكن في الثاني بدا صاحبه كيقنعو وتيقول له يلاه ما غتخسر حتى حاجه، انت جالس في القهوه جالس اجي جلس معنا في الجمعيه وديك الساعه الا عجبك الحال هي هذيك، ما عجبكش خرج بحالاتك. ومشى معاه يوسف جلس في الجمعيه وبدا كيشوف دراري وبنات جالسين كيضحكوا وكينشطوا، وجلس وبدا كيشوف الدراري كيديروا المسرح. شويه داك الرئيس ديال الجمعيه هو يشوف في يوسف قال له وقف وقال له قدم لنا راسك. يوسف بقوت انه ما عمره ما دار داك الشيء، جالو ضحك والخلعه وبدا كيتمتم. قال لهم انا يوسف الحي المحمدي. صافي هو يسكت. شويه بداو كيناقشوا معاه الدراري والبنات وبداو كيناقشوا على اساس عندهم واحد النشاط غادي يمشيو للبحر ديال عين السبع وغادي ينظفوه. وقالوا ليوسف واش يمكن لك تمشي معنا نهار الحد؟ قال لهم يوسف مرحبا ومشى معاهم وبدا كينظف معاهم، تعرف مع دوك البنات ومع دوك الدراري ديال الجمعيه. ولا السيد كل 3 ايام كيمشي للجمعيه وكيحضر الانشطه. ولا السيد معروف في الجمعيه وتنقى العقل ديالو. المحيط ديالو القديم اللي كان خايب وكانوا فيه غير لي كلوشار ما بقاش فيه، مشى لواحد المنطقه اللي فيها العمل الجمعوي والموسيقى والمسرح، اي حاجه نبيله لقاها في ديك الجمعيه. والسيد بدات كتغير العقليه ديالو. ولا السيد من واحد معقد وساد على راسو ولا كيمشي المزليش البلدي ويحضر الاجتماعات ديال الجمعيه. ولا السيد كيديفلوبا في الجمعيه ولاو كيمشيو وكيسافروا وكيديروا خرجات تربويه وخرجات فيها تعاون المناطق للناس فقراء. المهم يوسف تغير 100%. حتى لواحد النهاريات الرئيس ديال الجمعيه ديالهم غادي يقول لهم غادي يجي عندنا واحد الفرع ديال واحد الجمعيه ديال الصليب الاحمر، بمعنى بحال حنا عندنا جمعيات ديال الهلال الاحمر، هما كاينين في بلجيكا جمعيات ديال الصليب الاحمر. وغادي يديروا معاهم واحد الكولابوراسيون، بمعنى غادي يديروا معاهم واحد الحاجه انسانيه. هما غادي يجيو بالاطباء ديالهم بالناس ديالهم، هي جمعيه بحالنا بحالهم غير هما كفاءات، وغيجيبوا معاهم شويه ديال الفلوس. وغادي نمشيو لواحد المنطقه ديال تينغير واحد القريه وغادي نحاولوا نصبغوا المساجد وغادي نصبغوا المدارس وغادي نصبغوا اي حاجه عندها علاقه بالعامه. واتفقت الجمعيه ديالهم مع الصليب الاحمر على النهار اللي غادي يجيو. وجات الجمعيه ديال الصليب الاحمر لكازا وجمعوا الكيران وجمعوا الماتيريال ومشاو. ديك الجمعيه ديال الصليب الاحمر جاو بهم شي 40 واحد مخلطين ما بين اطباء مستفيدين اطور ناس جاو غير يسافروا. المهم 40 واحد. وهما الجمعيه ديال يوسف مشاو ب 30 واحد ومشاو سافروا لواحد القريه وبداو الانشطه ديالهم. وبشويه بشويه كيتلاقاو الناس ديال جمعيه الصليب الاحمر مع الجمعيه اللي فيها يوسف وكيبقاو يتناقشوا كيديروا انشطه بالليل وكيتعارفوا. حتى يوسف غادي يتعرف على واحد البنت في الصليب الاحمر، وديك البنت زيزونه ما كتكلم ما كتسمع، ولكن يوسف لاصق فيها وهي لاصقه فيه وكيهضروا بالزيزونه وتفاهموا بحال شي واحد داز بينك وبينه الفيلينغ، ولكن اللغه ما كتهمش. وداك الشيء اللي وقع، السيده غير لاصقه فيه وهو لاصق فيها، كيمشيو يتعاونوا كيديروا هادي كيهضروا كيناقشوا، وهي عرفت العقليه ديالو وهو كذلك عرف العقليه ديالو. حتى سال داك النشاط اللي كان في تينغير، والجمعيات بجوج بهم رجعوا لكازا. والصليب الاحمر خصو يرجع للمطار باش يمشيو لبلجيكا، وهنا يوسف مشى معاهم
حتى للمطار، وبدا كيهضر مع ديك البلجيكيه وبدات تقول له راني كنبغيك وما كرهش نتزوج بك ونعيشوا هنا ولا لهيه. يوسف الحلم ديالو بيان سور هو لهيه، واش يقول لها ان شاء الله غادي نتزوجوا. شد الام اس ان ديال ديك البنت وبدا كيهضر معاها، وهو بالنسبه ليه هي واحد السيده اللي ماشي 100% تقد تتزوج به. كيقول مع راسو هذه علاقه عابره وصافي، السيده ما غتريسكيش وتجي تتزوج بيا انا اللي مقطع لي يدي وما عندي ما نفيدها، وزيد عليها حتى انا الطريقه باش انني غادي نتزوج بها ما غنقدش. وهو بقى كيهضر معاها في الام اس ان وهي كذلك، وفي نفس الوقت السيد كيدير الانشطه ديالو وفي نفس الوقت كيدير تجاره، ولا كيمشي عند عمامو وكيعطيوه السلعه وكيبيع ويشري. المهم محركه عنده الناعوره والامور غاده مزيان، وفي العشيه كيمشي للجمعيه وزيد عليها بالليل كيبقى سهران مع الصديقه ديالو. حتى لواحد النهاريات قالت له راه غنجي انا وبابا وماما للمغرب. يوسف تصدم، هو اصلا الام ديالو ما قالهالاش ومشى عند امه وقال لها باللي راه واحد الاوروبيه غادي تجي عندي للدار هي وامها وباها ونتهلاو فيهم ديك ال 15 يوم. امه قالت له الله يسخر. دازت المده وهي تجي ديك القوريه وباها وامها، ومشى تعرض لهم في المطار وجابهم للدار في كازا. داك النهار تهلاو فيهم ديال بصح، وزيد عليها ثاني نهار تهلاو فيهم والضيافه حتى باها قال لهم راه خصنا نمشيو نتساراو ونشوفوا المغرب، الا بغيتي تسافر معنا مرحبا بك. يوسف قال لهم مرحبا، مشى كيتسلف الفلوس عند الدراري وزيد عليها دوك الفلوس اللي جامع وقال لهم يلا، وداهم كيساريهم المغرب. باها وامها درهم ما جبدوهاش من جيبهم، وبدا كيخلص عليهم لوطيل ويخلص عليهم الماكله. ديك ال 15 يوم باها وامها ما داروا والو، كياكلوا ويتساراو على ظهر يوسف. سلاو العطله ديك القوريه سلمت على يوسف وباها وامها سلموا على يوسف ومشى وصلهم حتى للمطار ومشاو بحالاتهم بحال ما كاين والو. غير وصلات صيفطات له انني راه وصلت لبلجيكا، وبداو كيهضروا حبي حبيبه نتزوجوا ما نتزوجوش. ضربات 4 شهور وهي تقول له ضروري غادي نجي للمغرب باش نتزوجوا باش تخلط عليا لبلجيكا. السيد بدا كيوجد الوريقات ديالو، وفي نفس الوقت السيده القوريه جات عندهم الكازا ودوزات عندهم شهر وعجبها الحال، وبداو كيقادوا الوراق ديال الزواج ودفعوا الزواج ديالهم لبلجيكا. المهم قاد الامور ديالو ومشات بحالاتها، وهنا ولا مزوج بها وهي في بلجيكا. دازت 8 شهور هي تخرج له الفيزا. السيد اتصل بها وقال لها راه خرجت لي الفيزا. قالت له مزيان، وعطاها الوقت اللي غادي يجي وغادي يوصل للمطار. قالت له صافي كون هاني. السيد ركب في المطار ديال كازا، ومن كازا وصل للمطار ديال بلجيكا. اون فوا هبط من المطار خرج من الباب وهو يلقى واحد السيد ضارب داك الشابو ديال الشيافريه، شي واحد عنده شي شيفور تيكون لاباس عليه، وهز واحد الورقه ودير فيها يوسف ودير فيها الكنيه ديالو. مشى عنده يوسف وقال له انا هو اللي كاين في الورقه. قال له يلا ركب معايا. خدا له الشيفور الحوايج ديالو وحطها له في وسط الطوموبيل وحلوا الباب وقال له تفضل. والسيد بقى غادي مع الشيفور، ويوسف لحد الان ما فاهم والو، بقى غادي هو يخرج على المدينه اللي كان فيها المطار، وبداو غاديين كتبان له غير الغابات والخضوريه حتى لواحد الوقيته غيوصل لواحد الفيلاج. وبقات الطوموبيل غادا هو يوصل حدا واحد الفيرما كبيره. تحل الباب ودخلت الطوموبيل وفي وسطها يوسف. اين فوا الطوموبيله وقفات يوسف عوج راسو بحال هكا، لقى مرته وباها وامها وجوج بنات واقفين حدا باها وامها. هما يحلوا الباب عنقاتو مرته وعنقوا باها. المهم بداو تيكبروا به وجلسوه في الصالون وبداو تيضحكوا. يوسف تيقول ياك ما باها هو مول الفيرما، ياك ما باها لاباس عليه، اش هادشي؟ والعقل ديالو عاوتاني تيقول ياك ما باها وامها جايين عند شي ناس لاباس عليهم. المهم يوسف تخربق داك المشهد اللي شاف ان فيرما كبيره دايره بحال شي قصر والسيد بالشيفور وهما في وسط الفيرما والسيد كيهضر معاهم ومازال مصدوم. بدات كتهضر معاه مرته وكتشرح له بالزيزونه كون ان هاد الدار راه ديال باها وباها راه لاباس عليه. وقال لها علاش ما قلتيش هاد الهضره؟ قالت له ما جاتش الظروف. قالت له المهم الوالد ديالي عجبتيه بواحد لو جيست درتيه معنا في المغرب وبدا عاقل على الخير اللي درتي، وهو الوحيد اللي كان كيقنعني انني خصني نتزوج بك بالزربه، وهو اللي كان السبب باش تزوجت بيك بالزربه. السيد يوسف بحال كيحلم، ومرته كتقول له باللي راه الاب ديالي عنده اكبر شركه في بلجيكا ديال الاجبان والحليب وداك الفرماج السويسري. المهم اي حاجه عندها علاقه بالتراديسيونيل ديال هولندا وبلجيكا وسويسرا في الاجبان وحاكم السوق. يوسف مازال ما مقتنع ان النسيب ديالو لاباس عليه، وطلعوه لواحد البيت ديال النعاس ديال مرته. السيد لقى التواسع، كيبان له البيت ديال النعاس قد الدار ديالهم اللي كاينه في الحي المحمدي، وبدا كيتسارى مع راسو في
في الفيرما ودوز تقريبا شهرين هو ما كيدير والو غير الماكله والعومان في لابيسين اللي كاين في الفيرما. حتى لواحد النهاريات قال لمرتو انا راه خصني نقلب على شي خدمه. قالت له ما عندك ما تقلب، قالت له الاب ديالي هو اللي غادي يخدمك معاه، غير صبر وارتاح وتعلم اللغه وخلينا نتساراو شويه والخدمه راها مضمونه. المهم دوزوا واحد 4 شهور هما كيتساراو في بلجيكا وكيمشيو لهولندا. المهم دوزوا الشهر العسل ديالهم ديال بصح. اين فوا مشاو للفيرما باها قال لها راه خصني نخدموا معايا. عطاه واحد الخدمه سهله، هي انه يكونترولي الخدامه اللي خدامين معاه في الفيرما اللي كيحضيو البقر اللي كيخرجوا الحليب والاجبان. اي واحد خدم السوايع كيقيد له السوايع، اي واحد غاب كيقيد له الغياب ديالو، والامور غاده مزيان. وهو في العقل ديال يوسف انه باغي يتطور في الخدمه، وفوق ما كتجي الظروف ويجلس مع نسيبو تيقول له راه ما كرهتش ديفلوبي لي الخدمه، راه انا نقد نعاون. والنسيب تيقول له غير صبر شويه، تعلم الحرفه وعرف الجبن كيفاش كيتصاوب، عرف بزاف ديال الحاجات وديك الساعه مرحبا بك. وداك الشيء اللي دار يوسف. الخدمه ديالو هي الكونترول ويحسب التوقيت ديال الخدامه اللي كيدخلوا للفيرما والتوقيت ديال الدراري اللي ما خدموش. وبقات الامور غاديه بحال هكا على مده ديال 8 شهور حتى المراه ديالو ولدات واحد الدري وسماتو امير. وهنا يوسف بدا كيقنع مرته انها تدخل الاسلام، وبدا كيحاول معها بشويه بشويه حتى قنعها ومشات باش تقنع والديها انها دخلت الاسلام. والام ديالها بيان سور ما بغاتش وبدات كتقنع فيها انها راه غادي دير واحد لو ريسك. قالت لها الا كنتي مقتنعه دبر راسك وضيف على ذلك الاب ديالها. مشات قنعته وقال لها شوف الا كنتي فرحانه في الدين ديالك الله يسهل عليك. وبدا يوسف كيحاول انه يهرب منهم، تيقلب على شي دار صغيره قريبه للفيرما ديالهم باش يسكن هو ومرته ووليداته ويتشبت العائله ديالو بالثقافه الاسلاميه. وهنا مشى عند النسيب ديالو وقالها له، وقال له النسيب ديالو ما تخافش، داك الطقوس ديالك الاسلاميه بينك وبينها، انا اللي عليا خصك تعيش معايا في الدار ونعيشوا كاسره كبيره، والاختلاف ديالك والاختلاف ديالي في الدين ما كيدير حتى شي حاجه، المهم حنا نتعايشوا كاسره. ويوسف تقنع وبدا عايش معاهم وبدا خدام وكيقاد الامور ديالهم. والنسيب ديالو كيعتبر امير الابن ديالو الصغير هو الامير ديال الدار، ويوسف ولات عنده قيمه في العائله حيت ولد له الامير ديالو ولا كيتعامل معاه مزيان، ولات الامور غاده مزيان. حتى لواحد النهاريات يوسف غادي يمشي عند النسيب وكيقول له بغيت نديفلوبي الخدمه، راني تعلمت بزاف ديال لي تروك، تعلمت كيفاش كيتصاوب الحليب، كيفاش الامور كتسير، كيفاش كتجيرا في الفيرما، المهم بغيت نمشي معكم للشركه وتا انا نبين المهاره ديالي. النسيب تقنع وداه معاه ولا تيعلموا القوالب ديال التجاره وكيفاش كتبيع وكيفاش كتسير وكيفاش كتسير الشركه وكيفاش كيوليو الناس، كيفاش كيتصاوبوا الاشهارات، كيفاش كيتقادوا. هذه شرب بزاف ديال الحاجات، وزيد عليها انه تعلم الفلامانيه وتعلم الهولنديه وتعلم الفرنسي مزيان، ولا هو اللي كيديبلاصا لي سوبر مارشي وكيشوف الخدمه وتيكونترول الخدمه. المهم ولا نسيب ما كيسخاش به، وحتى نسيب عرف ان يوسف راه ذكي، المشكله ديالو هو انه كيزرب وبدا كيكالمي فيه. حتى واحد الوقيته النسيب ولا كيصيفطوا للفروع باش يشوف الخدمه اللي كاينه في اوروبا كامله وكيدير معاهم اجتماعات وتيجلس معاهم وكيناقش معاهم. المهم بحال قلتي هو اليد اليمنى ديال الباترون، وبدات الامور غادا وكتديفلوبا. حتى جا الصيف يوسف باش يهز مرته وولادو ويمشي للمغرب يدوز الصيف، لا قال غادي يمشي لاسيا ومشى لماليزيا وقال غادي نجلس واحد شهر ونص في اسيا نتساراها مزيان. جلس واحد المده في ماليزيا وعاود قلبها لاندونيسيا وبقى في اندونيسيا واحد المده طويله، واكتشف ان الاندونيسيين عندهم مع الفرماج ولكن في السوق ديالهم ما كاينش داك الستيل ديال الفرماج اللي عندهم اللي مصاوب بالملحه وفيه داك اللوغو اللي ما كاينش في اسيا. وقال ان كاين البوتونسييل في اسيا ديال البيع ديال البروجي ديالنا، ولا كيمشي لي سوبر مارشي وكيدرس السوق ولا كيشوف ان الستيل ديال الفرماج ديالهم ما كاينش في السوق الاندونيسي، وبدا تيفكر خصو يدخل للسوق الاندونيسي. صرا العطله ديالو ومشى كيجري عند النسيب وجلس معاه قال له راه اسيا بوتونسييل بالنسبه لينا، راه ما كاينش واحد الصراع كيف ما كاين في اوروبا، راه تما الناس كيبغيو الفرماج ولكن ما كاينش داك الستيل ديال الفرماج اللي كنبيعو حنا في اوروبا. والنسيب ديالو بحكم انه عنده تجربه تيقول له شوف السوق الاسيويه ماشي سوق ديال الفرماج، ولا دخلنا لها راه غير غادي نضيعوا. وبدا تيقنع في يوسف كيقنع فيه حتى نسى الموضوع. وداز واحد 3 شهور وعاود قال ان اسيا فيها البوتونسيال، ومشى عند النسيب وبدا تيقنعو قال له شوف انت سلفني غير الفلوس وانا اللي غادي ندير داك المشروع، الا ربحت ربحت، الا خسرت انا غنرد لك فلوس. قال له النسيب شوف انا ما نعطيك لا فلوس لا والو، انا نعطيك حاجه واحده، غنعطيك السلعه دخل بها لاسيا ودبر راسك. السيد طار نيشان لاندونيسيا وبدا كيدرس وبدا كيقلب على الموزعين وبدا
كيقلب على الناس اللي غادي يعاونوه باش تدخل السلعه للديوانه. السيد درس الامور ديالو مزيان وقال له عطيني السلعه. دخلت السلعه لاندونيسيا وبدا كيبيع ديال بصح، رغم ان الديوانه طالعه على داك الفرماج ديالهم والحليب ديالهم وداك المشتقات ديالهم. الناس ولاو كيطلبوا السلعه ديالهم، ولات ياخذ عند النسيب ديالو وكيصيفط السلعه لاندونيسيا. شويه نفس الطريقه دارها في ماليزيا، وشاف ان البوتنسيال هو اسيا، وتابعينه بزاف ديال الدول اللي غادي يدخل غينافس فيهم. جلس مع نسيبو اوفيسيالمون وقال له ضروري خصني ندير شي شركه في اندونيسيا. مشى لاندونيسيا وكريا سوسيتي وقال نسيب خصك تعاوني بالفلوس، وزاد الفلوس ديالو مع الفلوس ديال نسيب وتكل على الله، وبدا كيتعامل مع دوك التعاونيات ديال الحليب اللي كاينين في اندونيسيا. كيشري عندهم الحليب وكيصاوب الحليب بالطريقه ديالو، وبدات الامور غاديه مزيان. وجاب معاه 10 ديال الخدامه من بلجيكا باش يعلموا الناس الصنعه وكيخلصهم طوبل بالخلاص ديال اوروبا. وهنا الامور بدات غاده وكديفلوبا، وتفكر انه عنده جوج خوت جالسين في المغرب ما كيديروا حتى لعبه، غير كياكلوا وكينعسوا. جا الصيف هو يهبط هو ومرته، وقنع خوتو انهم خصهم يمشيو معاه يعاونوه، وداهم بجوج بهم لاندونيسيا بحكم انه هو كيديبلاصا بزاف لبلجيكا. وقال لهم نتوما غادي ندير لكم صالير وغتعاونوني في الخدمه ديالي. والامور غاده مزيان في اندونيسيا. شويه ولا كيبيع النواحي ديال الدول اللي قرابين لاندونيسيا، ولا الثمن ديال الفرماج طايح بحكم انه ولا كيتصنع في اندونيسيا وما ولاش كيجيبوا من بلجيكا، ولا كينافس البراندات الكبار اللي كاينين في اندونيسيا وفي ماليزيا وحتى في تايلاند. والسيد بدا كينتشر حتى وصل للاسواق الخليجيه. ومن تيمشي يجلس مع نسيبه في بلجيكا ويهضر معاه تيقول له انا راه شحال هادي قلت لك عندي احساس انه هذا السوق الاسيوي فيه الفلوس. تيقول له انت نابغه. السيد بدا خدام والامور ديالو مزيان وكيمشي لبلجيكا يمشي للمغرب والخدمه غاده مزيان، حتى السيد ولا مليونير ديال بصح، ولا كيدير بروجيات في بلجيكا، ولا كيدخل للتجاره وكيتعاون مع الدوله الاندونيسيه. مثلا الدوله الاندونيسيه دارت اوفر ديال بغات مثلا واحد 100 تلفازه، هو كيمشي يشريها من الصين وكيدخلها وكيبيعها للدوله بواحد الثمن مناسب، ولا كيدخل للبروجيات ديال الدوله. بحال كيف ما عندنا حنا في المغرب الدوله ملي كدير واحد الاوفر كيدخلوا الشركات، ولات عنده جوج شركات. الشركه الاولى ديال الالبان والاجبان، والشركه الثانيه ديال البناء والتجاره واي حاجه عندها علاقه بالقرمومه. وبدا كيدخل البروجيات كبار وكيتشارك مع ناس كبار في البني وفي بزاف ديال الحاجات، والامور غاده وكطلع وخوتو غاديين وكتيسر الامور. حتى واحد النهاريات غيعرضوا عليه شي وحدين من العائله لواحد العرس، وغادي يرجع للمغرب وغادي يحضر لذاك العرس وغادي يشوف واحد البنت وغادي يتزعط فيها. المهم هي كانت عارفه لاباس عليه وبدات تدير له ديك السينما على اساس انها راه كتهضر معاه عادي. السيده شدته مزيان، والناس اللي دايرين به قالوا له راه الشرع عاطيك 4 دونك تزوج الثانيه، والمراه الاولى ما عندها لا حق لا باطل عليك. بحكم انه دوز العشره مزيانه مع الاولى مشى عند مرته وقال لها شوفي يا بنت الناس الشرع راه عاطيني 4، انا راه بغيت نتزوج الثانيه. السيده تقلقات وقالت له غادي نطلق. ما بغاش يطلقها وبدا كيقنعها انه ما غيسمحش فيها ولكن غيتزوج الثانيه. هي من سولات الفقهاء وسولات الناس قالوا لها الفقهاء انه راه حلال عليه انه يتزوج الثانيه، وقنعها مزيان بحكم انها ولات مسلمه وبصح ولات كتصلي والسيده ولات تطبق الشريعه، دونك قنعها وقالت له تزوج. السيد هبط للمغرب وتزوج بديك السيده. ديك السيده زوينه ولكن عندها ماضي خايب، تزوج بها وشرى لها واحد الدار وكتبها لها بسميتها في كازا، وبدا كيديبلاصا لاندونيسيا كيضرب واحد 3 شهور كيمشي لبلجيكا. المهم كلها عطيها حقها وكيمشي للمغرب كيوعدها تقول لها المهم اين فوا ندوزو واحد المده راه نديك معايا لاندونيسيا تعيش. وبقات الامور غاده مزيان حتى لواحد النهاريات هو كيهضر معاها في الواتساب وهي كتعطل كتخلي له فيو بحال هكا بحال السيد ولا تيحس بها انها بالنسبه ليه هو زايد ناقص وشك فيها. جا المغرب دوز معاه واحد المده وبدا تيحس بها ان السيده بانت له مزوجه غير على الطمع بحكم انه يديه مقطعه وبزاف ديال الحاجات وكتعتبره زايد ناقص. وقال الخطه اللي غادي ندير لها هي انني غادي نقول غادي نرجع لبلجيكا باش نشوف ونحصلها شنو كدير. وداك الشيء اللي دار مشى قطع التيكيه ديال المطار انه غادي يمشي لبلجيكا حداها وجمع حوايجو وبدا كيريقل. وجا النسيب ديالو اللي خو المراه اللي في المغرب وصلوا حتى للمطار باش يكونفيرمي للمراه ان راه مشى معايا خوك حتى للمطار. وداك الشيء اللي دار وصلوا للمطار سلم عليه ومشى بحالاته. اين فوا وصل لكازا قال لها راجلك مشى بحالاته صافي ونساو الامور. بقى يوسف مخبي في المطار لمده ديال ساعات المكانه ويعاود يشد التران هو يدخل لكازا. ملي مشى لكازا بدا كيراقب مرته شنو كدير. مثلا انت صيفط لها واتساب
القصه تقول لها اش كديري فين كاينه، كتقول له راني في الدار وهي راه خارجه على برا. المهم السيد تيقول هادي ما معقولاش، ولكن راه ما كتخونش. حتى لواحد النهاريات تبعها مع 4 العشيه وهي تدخل لواحد القهوه وهي تجلس حدا واحد الدري. حتى لواحد النهار تبعها مع 4 ديال العشيه مشات لواحد القهوه وهي تجلس وهو يجلس حدا واحد الدري، سلم عليها بالوجه وبداو كيهضروا. يوسف مشى من البعيد وجبد التليفون وبدا كيصورهم. حتى لواحد النهاريات عاوتاني كيشوف مرته غاده شاده طاكسي وتبعها. من تبعها لقات دخلات لواحد الدار. من دخلات لديك الدار بقات تقريبا شي 3 السوايع. صورها من دخلات، ولكن في الخرجه غادي تفاجئ انها غتخرج مع داك الدري اللي جلست معاه في القهوه. هنا كونفيرما وقال مع راسو هادي غادي نقتلها وغنشد تيكيه نيشان لبلجيكا، والسيد غادي تجي الليله اللي غيدخل عليها وغيقتلها. وجلس في لوطيل وبدا تيفكر مزيان. وصل وبدا تيدعي تيقول يا ربي ما دير لي فيها الخير، وبدا كيدعي حتى لواحد شويه بدا كيبرد ولا كيفكر بطريقه ايجابيه. كيقول مع راسو هاد السيده اصلا فاسقه قبل ما تتعرف عليا، دونك المشكله ماشي فيا انايا. الحل اللي غادي ندير هي انني غنصيفط لها تصاورها في الواتساب وغنقول لها راكي مطلقه. وداك الشيء اللي دار صيفط لها تصاورها وقال لها ها شنو كنتي كديري، ها شنو كاين. السيده ما قدات تقول والو وسكتات وقال لها راكي مطلقه. من قال لها راكي مطلقه قالت له الله يعاونك. السيد قال لها شوفي راه فيا من نشوهك مع عائلتك ونشوهك مع المغاربه كاملين، ولكن انا عارفك انت ما تستاهليش حتى نجي نهضر معاك. وقال لها ديك الدار اللي كتبت لك على سميتك راه كتمشي لي غير سيمانه في اوتيل. وقال الله يهنيك وداك الشيء اللي غادي يطلب الشرع غنصيفطو لك والله يعاونك. اين فوا عطاها فلوسها داك الشيء اللي طالب الشرع هز التيكيه ديالو وقصد المطار ومشى لبلجيكا ومشى عند مرته وعاود لها من ا زد، حيت هو اصلا المراه ديالو هي الوحيده اللي كيرتاح لها. وقالت له من الخير وقال لها كنقسم لك بالله ما عمري نشوف شي انسانه من غيرك انتيا، حيت انت هي الانسانه اللي نقدتيني من الفقر ومن الحقره، وانت اللي تستاهلي هذا الخير اللي وصلت له. وهز مرته وهز امه ومشى للحج ودوز واحد المده في الحج وعاود رجع لاندونيسيا وعاش حياته مزيان. هذه القصه كتبين لك جوج جوانب من الانسان. هي ان الانسان اللي تيكون مبلي واللي تيكون في واحد الاسره اللي كتدمو كتدفعوا الزنقه حاولوا عليه وديروا فيه واحد الخير، هي انكم تعيشوا معاه وعرفوا فين عنده المشكل علاش كيمشي يدير داكشي. والحاجه الثانيه الانسان اللي كيمد لك يديه وتيكبر بيك وكيوقف معاك حاول عمرك تهضروا ودوبلو داك الخير اللي دار فيك. الا دار فيك الخير مره واحده ديروا انت فيه 5 المرات حيت هو اللي يستاهل. حتى لهنا تقضات الحلقه ديالنا. وبيان سور الناس اللي بقاو حتى الاخر ديال الحلقه ما كرهتكمش تبارطاجيو هذا الفيديو بالضبط مع الناس والخوت والصحاب والحباب اللي كتعرفوا في الفيسبوك في الواتساب. المهم يتبارطاجي هذا الفيديو باش يوصل لبزاف الناس ويعرفوا ان الانسان ما عمره ما تيتحقر. الله يعاونكم.